بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نقول جميع طلاب الحديث للصف النهائي. قال حدثنا الشيخ محمد حذيفة المعقر المجلد الأول، وحدثنا شيخنا وأستاذنا الشيخ عبد الحميد المعقر رئيس المدرسين في الجامعة، وحدثنا شيخنا وأستاذنا الشيخ محمد إظهر المعقر مجلد الثاني. قالوا حدثنا الشيخ نصير أحمد قال المعقر رئيس المدرسين في الجامعة جدال العلوم دوبند المجلد الأول، وحدثنا شيخنا وأستاذنا الشيخ عبد الحق الأعظمي المعقر المجلد الثاني. قال حدثنا الشيخ حسين أحمد المدني المعروف بشيخ الإسلام. قال حدثنا الشيخ محمود حسن المعروف بشيخ الهند. قال حدثنا الشيخ محمد قاسم الناطوي المعروف بحجة الإسلام مؤسس الجامعة بدار العلوم دوبند. قال حدثنا الشيخ عبد الغني المجدلي. قال حدثنا الشيخ محمد إسحاق الدهراوي. قال حدثنا الشيخ عبد العزيز المحدث الدهراوي. قال حدثنا مسند الهند محمد أحمد الشهيربي ولي الله بن عبد الرحيم الفلاني ثم الدهراوي. قال حدثنا الشيخ أبو الطاهر محمد بن إبراهيم المدني. قال حدثنا الشيخ إبراهيم الكردي. قال حدثنا الشيخ أحمد القاشي. قال حدثنا الشيخ أبو المواهب أحمد بن عبد القدوس الشناوي. قال حدثنا شمس الدين محمد بن الرملي. قال حدثنا شيخ الإسلام زين الدين زكريا بن محمد الأنصاري. قال حدثنا الشيخ شهاب الدين أحمد بن علي حجر العسقلاني. قال حدثنا الشيخ إبراهيم بن أحمد التنوخي. قال حدثنا أبو العباس أحمد بن أبي طالب الحجار. قال حدثنا أبو علي بن حسين بن مبارك الزبيدي وحنفي. قال حدثنا أبو المعطي عبد العظيم بن عيسى بن شعيب السديسي الهروي. قال حدثنا أبو الحسن عبد الرحمن بن مظفر بن محمد الداودي. قال حدثنا أبو محمد عبد الله بن أحمد السلفسي. قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن يوسف الفروي. قال حدثنا عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردسبة الجعدي في اليمان بن البخاري رحمهم الله تعالى. اللهم انفعنا بعلومه وعلومهم آمين يا رب العالمين. أنه قال: باب قول الله تعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقوله الكوثر. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. قال حدثنا أحمد بن هشام قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله ورسوله
الأمين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وقال إمام البخاري: باب قول الله تعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن أو توزن. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. قابل تعظیم و تکریم علماء کرام، حفاظ کتاب اللہ، بزرگوں، امت کا قیمتی ترین سرمایہ، میرے عزیز ترین نوجوان